هتصدقوا بقى ان صينيتين الكيكه الجمال دول بكوبايتين من الدقيق وبضايه واحده بس هنعمل العظمه اللي قدامكم دي. هنعمل كمان صينيه شوكولاته وصينيه فانيليا. قد ايه جمال وهشين جدا جدا. تعالوا كده نسمي بالله ونصلي على الرسول ونشوف عملنا الوصفه دي ازاي. بس اتمنى من حضراتكم تعملوا لايك وشير للفيديو. طيب اول حاجه هنا عندنا بضايه وهنزل عليها بكيس من الفانيليا. هضربهم كويس قوي زي ما انتم شايفين كده. هنزل عليها بكوبايه من السكر. هقلب كل ده لحد لما الخليط معايا كده يفتح السكر مع البيض والفانيليا، لحد لما تشوفوا القوام بتاعه هيكون عامل ازاي دلوقتي. طبعا انا هنا السكر كان عندي خشن شويه فقلت اطلع المضرب واضربه كده، او ممكن تحطي الخليط في الخلاط. تمام، شفش الخلاط عادي. طب هنزل هنا كمان بنص كوبايه من الزيت. تمام كده، وكل مرحله او كل مقدار بحطه بدي كده تقليبه بالمضرب اليدوي او بالمضرب الكهربائي او في الخلاط. تمام، هبدأ هنزل هنا كمان بكوباية من الحليب أو اللبن. تمام كده. طيب كل ده برضو هضربه تاني مع بعض. تمام، يبقى بيضاية، نص كوباية زيت، كوباية حليب، وكوباية من السكر، وكيس من الفانيليا. تمام، بعد ما ضربت كل المكونات واللون افتحي معايا كويس قوي كده، هبدأ هنا أجيب كوبايتين من الدقيق. طبعا انخلهم كويس لأن لازم دقيق الكيكة يكون منخول. نزلت بأول كوباية وبالشكل ده نزلت بتاني كوبايه، كوبايتين كده هرميين حلوين. الكوبايه دي اللي هي 200 جرام بتاعت كوبايه الشاي العاديه. طيب هنزل كمان هنا بكيس بيكنج باودر، وكمان معلقه كبيره من الخل، ورشه بسيطه كده من الملح. قلبي بقى الدقيق مع المكونات السائله اللي احنا حاطيناها بالشكل ده كويس قوي. دوبي الدقيق كده كويس مع المكونات، وحاولي بقى تدخلي هواء للكيكه. ازاي؟ بالطريقه اللي انتوا شايفينها دي. بقلب كده من فوق لتحت اهو، شايفين بالطريقه دي. هو ده كمان القوام اللي احنا عايزينه للكيكه، قوامها جميل جدا. طب هنجيب بقى كده الاطباق دي اللي هي بتيجي من عند مستلزمات الادوات المنزليه اللي هي بتاعه الفويل والحاجات بتاعه الطبخ دي. هنجيبها بالشكل ده. ده طبق فويل، الحجم بتاعه بصراحه انا مش عارفه المقاس بتاعه ايه، ولكن عارفين انتوا الحجم اللي هو بيجي فيه طبق الكشري الكبير ده، اكبر مقاس في طبق الكشري ده. طيب هتبقى بجيبه كده وبخليه هنا بحب اشتريه كده وبخليه للكيكات والحاجات دي. طب انا حطيت هنا نص الكميه في الطبق، بس طبعا الاول دهنته دهنه بالزيت، والنص التاني جبته بالشكل ده، حطيت عليه معلقه ونص من الكاكاو الخام. نخلتهم كويس، وبدات حطيت كمان عليه كده 3-4 معالق كبار من اللبن، علشان خاطر يعني يخلي الخليط متجانس كده، ويكون زي ما انتم شايفين القوام نفس قوام الخليط الاولاني، الجزء الاولاني، لان طبعا احنا حطينا في ده كاكاو، فالكاكاو بيشرب السوائل. طيب هجيب برضو الطبق التاني او الصينيه التانيه، هدهنها دهنه برضو من الزيت، وهبدا ان انا انزل ببقيه الخليط بالشكل ده. وبكده الكيكه ما شاء الله تكون جاهزه على الفرن. هتخش بقى الفرن على درجه حراره 180 في الرف الاوسط لمده نص تلت ساعه، ونبدا نفتح عليها ونبص نشوف استوت ولا لا. طبعا لازم ننضف كويس قوي الصواني قبل ما تخش زي ما وريتكم كده، علشان خاطر ما تتحرقش مننا ويبقى شكلها مش حلو في الفرن. تعرفوا منين ان هي استوت؟ زي ما بوريكم كده باي عصايه شيش طاووق او باي حاجه كده ليها سن سكينه او اي حاجه، وتشوفي كده الكيكه بتاعتك استوت ولا لا. لو طلعت ناشفه ما فيهاش اي سوائل بتبقى كده استوت معانا وزي الفل. نسيبها بقى تهدى خالص، وبعد كده نبدا ان احنا نقطعها بالشكل ده، طبعا بالطريقه اللي انتوا تحبوها. حابين بقى تزينوها باي صوصات عندكم، حابين ان انتوا تعملوها زي التورت كده او الجاتوهات، براحتكم خالص. بصوا ما شاء الله هشه جدا جدا، جربوها بالطريقه دي بجد هتعجبكم. طب لو انتوا حابين تحطوا كل الخليط في صينيه واحده، هتبقى لو عايزاها مرتفعه قوي هتحطيها في صينيه مقاس 26. لو انت عايزاها تكون سمكها حلو كده ومناسب زي اللي معايا دي، هتحطيها في صينيه مقاس 30. لكن احنا ما شاء الله عشان عاملين صينيتين، فزي ما انتوا شايفين كده المقاس بتاعهم حلو قوي وجمال، وتقدري زي ما قلت تحط لهم اي صوصات عايزاها. بجد تحفه تحفه بجد. جربوها ان شاء الله هتعجبكم جدا. بصوا جمالها قد ايه هشه، قد ايه جميله. وكمان زي ما انتوا عارفين احنا خلاص في الصيف، حلو قوي الحاجات دي كده مع كوبايه عصير ولا كوبايه شاي الصبح. بجد جربوها، ولا في الرحلات تحفه بجد. ان شاء الله تعجبكم. ما تنسوش لايك وشير.